وعن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربية وكتاب الله عربي ولسان أهل الجنة عربي. أيها الأساتذة الكرام والضيوف المحترمون والطلبة الأعزاء، أولا نحييكم تحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وثانيا نهنئكم تهنئة حارة نابعة من صميم القلب وعميق الفؤاد بحضوركم في هذا الاحتفال المليء بالفائق باليمن والبركة. أيها الإخوة، من المعلوم لديكم أن النادي العربي هذا يعقد اليوم برنامجه السلفية الختامية بكل ريق ولمعان بين طلاب هذه الجامعة، صادرا عن جهده الكامل وحرصه البالغ على تطوير مجال اللغة العربية التي نطق بها النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: وستنطقون في جنات النعيم. فنتوجه إليكم نحن جميعا المنتمين إلى النادي العربي على قدومكم المبارك في هذه المناسبة بأخلص التهاني وأطيب الأماني من أعماق قلوبنا، ونقدم الشكر الجزيل إلى حضراتكم على قدومكم المبارك إلى هذه الحفلة الميمونة، وعلى أنكم شرفتمونا بتلبية ندائنا الخالص وقبول دعوتنا المتواضعة رغم أشغال كثيرة. فبارك الله تعالى في اتصالكم بهذه اللغة العربية. أيها السادة، إن اللغة العربية لغة قديمة جدا، ولها أهمية بالغة في العالم كله، لأنها مفتاح الكتاب والسنة، بل هي مفتاح السعادة والفلاح في الدنيا والآخرة، ومفتاح وجه الله عز وجل، ومنبع عباداتنا وطاعاتنا ومصدر شريعتنا وأعمالنا. وهي لغة راقية، ولغة حية نامية، ولغة عالمية حية، لأنها تتصف بمزايا وخصائص لا توجد في لغة أخرى، وهي لغة الدين والإيمان، ولغة الإسلام والقرآن، ولغة أهل الجنة. ويعتقد المسلمون بحق أن لغتهم العربية جزء لا ينفك من حقيقة الإسلام، لأنها كانت ترجمانا لوحي الله تعالى، ولغة لكتابه، ومعجزة لرسوله، ولسانا لدعوته. ثم هدفها النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بحديثه، ونشرها الدين بانتشاره، وخلدها القرآن بخلوده. فالقرآن لا يسمى قرآنا إلا منها، والصلاة لا تكون صلاة إلا بها. الحضور الأفاضل، من العمليات والأمور التي تزيد الاجتماع بركة وسعادة افتتاحه بآية من الكتاب العزيز. ولذلك ما زال أهل سلفنا الصالحين أنهم كانوا يبتدئون حفلاتهم ونوادي. إخوتي في عقيدة التوحيد، هذه حقيقة لا تجحد أن الجيش دونما قائد، والجماعة دونما واعد على وشك الهلاك. فربما يكون هناك جيش قد ضل الطريق وأخطأ الغرض لكونه متحررا عن سيادة أحد وقيادته، يدفعنا هذا الشعور الحديث إلى أن نتضامن ونتوحد تحت ظلال قائد مسؤول يقين الحر والشر في ممارسة تنظيم أمورنا. فلهذا الغرض السامي ألتمس من سماحة الشيخ محمد معروف القاسمي حفظه الله، رئيس جمعية علماء راجستان ومدير المدرسة خادم الإسلام في باب، ويقوم في هذا الفرع بمسؤوليات الحكم، وهم سماحة الشيخ المقري ثناء الله الفوري حفظه الله، رئيس القراء بجامعة القراءات كفلية سورة حجرات، وفضيلة الشيخ محمد أيوب القاسمي حفظه الله، الأستاذ بالقسم العربي مدرسة إمدادية فلودي، وفضيلة الشيخ نوشاد عالم القاسمي حفظه الله، أستاذ الحديث بجامعة دار العلوم بوكرم. فالتمس منهم جميعا أن يجلسوا على مقاعدهم المخصوصة
ويقوموا بمسؤولياتهم، فليتفضلوا مشكورين.